جوك نعيمه. وين؟ لعندك. تاع برا. لا لا، تاع الداخل، راني جاي. مشاهدينا الكرام، اهلا بكم. ضيفتنا اليوم يطلق عليها او اطلق عليها بالاحرى اسم حرباء البرلمان وافعى السياسة. معنا اليوم الزميلة الصحفية السابقة والنائبه عن حزب جبهة التحرير الوطني عقيله ربحي. اهلا بك عقيله. مرحبا بك الاخ بلال، شكرا على هذه الاستضافة الطيبة. وشكرا على التقديم. لماذا يقال عقيله ربحي افعى البرلمان وحرباء السياسة، او بالعكس حرباء البرلمان او افعى السياسة؟ طبعا هذه ربما مقولة ترجع بالاساس الى مواقفي. دقيقة. نعم. نعم. مواقفك يعني حرباء، تعرفي الحرباء وش نعم. هي؟ حرباء تبدل les couleurs. نعم. تسمى عقيله تبدل les couleurs. لا طبعا، انا نقول انا عمري ما بدلت les couleurs، العكس انا دائما ثابتة في مواقفي وهي مسجله ومتلفزه، يعني كي يكون عندي عقيلة نحسبها عجبوها المواصفات اللي قالهم بلال وراح تخير منهم اللي ساعدها. أنا أفضل أني أنا أقول أفعى السياسة وليس حرباء السياسة، لأنه كاين فرق بين الأفعى والحرباء. الأفعى لديها شجاعة، أما الحرباء فهي التي تتغير بتغير المواقف. ولكن قبلتي لا، أنا قبلت كلمة أفعى ولم أتقبل كلمة حرباء، لأن الأفعى هي ذات شخصية قوية. أنا قوية في شخصيتي. معليش، شكون يقول على نعم. عقيله حرباء؟ لا، أنا لم أسمع بهذه الكلمة، سمعتها من عندك أنت. لا يا حرباء. وأنا أحترم يعني رأيك فيها. يقال انه تتبع الموجه وين راح تمشي معاهم. لا، العكس، أنا لا أتبع الموجة، أنا لدي مواقفي وشجاعة في مواقفي. أنا كنت يعني من النساء اللواتي ساندنا فخامة رئيس الجمهورية. لا، هذا مشهود. نعم. ولكن كنت من النساء اللي ساندوا بالخادم، بعدين ساندوا بسعيداني، بعدين عاودوا ساندوا بالخادم، ثم سعيداني، ثم بالخادم، لا ثم سعيداني، ليس ثم أنت بالخادم، ثم سعيداني. بلال، أنت مخطئ في هذا، اسمح لي باش نقول لك. بس أنا مع سعيداني ان شاء الله. لا، قضية أني أنا إنسانة منضبطة في حزبي. أنا لما كان بالخادم أمين عام للحزب كنت نخدم معه، لما جا سي سعداني راني معاه. وعقيله ربحي، نفس عقيله ربحي. نعم. مسينيه مع قائمة اللي ترأسها يعني ضمنيا نعم. طاهر خاوه. لا، أنا هذه مغالطة كبيرة. أنا أفند من هذا المنبر أني أمضيت مع لا طاهر يقال خاوة. انه عندنا لا، اسمح لي الأخ القائمة. بلال، لما تقول يقال يس، والواقع يا عقيل. شيء آخر. يا عقيل. نعم. عندنا القائمة وعندنا الامضاء ديالك يا اخي، انت عقيله ربحي. نعم. انا نعرفك جيدا. نعم. نعرف الامضاء ديالك، نفس بطبيعة الامضاء الحال. نعم. عند خاوه هو نفس الامضاء عند جميعي. ولكن سؤال مطروح، اسمح لي الأخ بلال هنا شكون سينيا في بلاصتك؟ اسمح لي، لا. احنا لما دخلنا في العهدة البرلمانية كانت الكثير من القوائم تجينا قائمة لإعادة النظر مثلا في قانون النائب، اسمح لي. مفهوم. وقوائم الناس استغلت تلك القوائم يبدلوا، يعني يجيبوا très bien، اسمع، انا ما نعم. كذبتش، انا قلت باللي la signature ديالك موجودة. لا، ولكن اسمح لي، انا لم اطلع، اسمح لي، انا ما شفتش ال signature تاعي اللي راك تقول عليها عند خاوه، انا لم اراها ولم امضي مع طاهر خاوه. بالعكس، انا لو كان جيت مضيت مع طاهر خاوه انا دائما يا يعرفوني الناس. عقيله، انت تجيني مضيتي مع التلفزيون. بالخادم يا نعم. عقيله. نعم. خليني الله يخليك، انت مضيتي مع بالخادم ومضيتي مع سعيداني، واش اللي يمنع اليوم تمضي مع خاوه وتمضي مع جميع؟ لا، انا ما نمضيش مع خاوه، لا. حتى انه يقال تقدري تمضي مع حماس وحزب لا العمال العكس والارندي. لا العكس، انت بلال، انا مواقفي ثابتة. انا طاهر خاوه لم امضي معه، بالعكس طاهر خاوه انا لا اتفق معه في الكثير من الامور، فكيف عقيلة ربحي. امضي معه؟ نعم. عقيله ربحي حرباء سياسة وافعى البرلمان. تابعوا معنا هذا التقرير. عقيلة ربحي حفافة بصورة نائب بالمجلس الشعبي الوطني، لا تتفق مع الكثير من النواب والسياسيين بسبب تصرفاتها وخرجاتها المثيرة للجدل. ابنة مدينة الورود، قبل سنة 2012 كانت تشتغل حلاقة نساء بأحد محلات مدينة مفتاح، ولأن عقيلة تتستر على مهنة الحلاقة تقول إنها كانت كاتبة في بلدية مفتاح. دخلت إلى قبة البرلمان عن طريق الكوطة في حزب جبهة التحرير الوطني، متلثمة في تصريحاتها الإعلامية، لا تتقن اللغات وحتى العربية، وفي أيام العيد والعطل السنوية تجدها تجول بأروقة البرلمان فقط لأنها غير مقتنعة بأنها نائب بالمجلس الشعبي الوطني. عقيلة تملك في سيرتها الذاتية شهادة ميلاد ودبلوم حلاقة، والآن تحاول الحصول على دبلوم في الحقوق بطرق ملتوية، فهل هذا هو المستوى النيابي في مدينة البليدة؟ عودة إليكم مشاهدينا الكرام في هذا البث المباشر من تلفزيون النهار. ما لقيتوش نقول. طبعا نشكرك على هذا الروبورتاج، نشكرك على هذا الروبورتاج. والجميع يعرف اني انا اديبه وصحفيه ولي مؤلفات. يا اسمح لي بلال ما تقاطعني. ليش نقاطع؟ ولي مؤلفات. نعم. ماهوش عيب انك تكوني حلاقه. لا اسمح لي، الحلاقة هذه اذا كنت تتكلم عليها من باب الهواية، كل الجميع يعني. لا ماهوش من باب الهواية انك تعترفي انك اعترفتي انك حلاقه، تهويل حلاق، وهذا ماهوش عيب. انا مانيش عارف علاش حابة ترجعي عيب. ولكن اسمح لي سيدي، انا نعم. اسمحي لي عقيله رابحي انتقلت من صالون حلاقه الى صالون البرلمان. انا هذا وش المشاهد الكريم. انت مخطئ الاخ بلال. انا كنت كاتبه وعندي كتب، كنت نعمل في الاذاعة. الكتب اي واحد يكتب كاتب. اي صالون الحلاقة هذا الذي كنت في مفتاح كان عندك صالون حلاقة. ما كانش عندي صالون حلاقه في هذا الامر. ما اناش مخطئ. الحلاقة انا نمارسها كهواية فقط. يتسمى صح حلاقه يا عقيله، بلال ما راهوش يكذب. اول مرة عقيله رابحي تعترف انها حلاقه. لا اسمح لي سي بلال. تسمى المعارضة اليوم المعارضة اعطينا لها يعني كل الحق انها واش قالت عليك. اذا نعيمه برلمان حفافه سيدي سمير، اذا هذا ماهوش. لا ماشي برلمان. اسمح لي سي بلال، انا راني نقول لك راني كاتبه وعندي كتب موجودة في السوق وعندي جوائز، عندي جائزة رئيس الجمهورية. اسمح لي اخ بلال ما تبيجينيش، اسمح لي ما تبيجينيش، اسمح لي. انت راكي قلتي هذا الكلام. عندي جائزة رئيس الجمهورية، عندي كتب ومؤلفات. حتى انا عندي. نعم وعندي نمارس الرياضة ايضا. الحلاقة بالنسبة لي فقط هواية نمارسها في البيت، ما عنديش صالون حلاقه. حتى انا عندي. روح دير تحقيق، اسمح لي. حتى انا عندي بطاقة استحسان ديتها في سنة ثانية. سي بلال روح دير تحقيق الا لقيت عندي صالون حلاقه ولا كان عندي صالون حلاقه رانا هنايا. هناك اتصال هاتفي عقيل. نعم نسمعوا هذا الاتصال وبعدين نعاودوا له النقاش. يعني من معي؟ الو مساء الخير. مساء النور. مساء الخير اخي بلال. اهلا. معك ابراهيم. انا يعني كاتب وروائي، نكتب بعض القصائد الشعرية. من بين القصائد اللي نعرفها هذه سميتها بعنوان حتى لا ننسى. تكلمت في المضمون بتاع القصيدة عن حبنا للجزائر، عن حبنا للابداع، عن حبنا وحب دم الشهداء المصري. الله يرحمهم. الله يرحم الشهداء. في هذا التعفن اللي راه صاري في البرلمان، حتى انه كما راك تحكي في بلال وحنا نتبعوكم على المباشر، انه بعض الحلاقات اللي قالت واعترفت كلمة جملة وتفصيلة بأنها حلاقة بالبرلمان. أنا نتأسف على هذا المستوى. وزيد يا بلال هذه السيدة عقيلة رابحي نقول لك فقط تعرفها والله العظيم، والله تعرفها إبراهيم يا سيد بلال. هذه أنا كاتب وروائي مديت لها قصيدة بعنوان حتى لا ننسى، ونذكرها أن تلاقينا في رياض الفتح وأعطيت لها القصيدة وقلت لها هاكي انشريها لي. لكن ونزيد نذكرها كنت مع عمي الطاهر والطار، كانت هي في لقاء مع عمي الطاهر والطار، قالت لي نمد لك الدراهم وننشر لك القصيدة. يا هل ترى هذا هو مستوى النيابي؟ المهم انت شديت الدراهم ابراهيم ثاني. حتى انت بعت له اسم القصيدة وبعت المبدا ديالك. انا ما نلوموش عقيله برك. اي والله ولا لا ما نلومش عقيله برك، نلومك انتم ككتاب. انا نتكلم معاكم على نقاش على المباشر. لما تطلب منك نائبه يا بلال، راني فاهمك من فضلك، لما تطلب منك نائبه بمستوى حكافه خلاص عقيله نشف ريقها بالاتهامات هادو، بزاف عليها يا بلال، نقص شوية. واش نجاوبك؟ انا لا اعرفك يا سيدي، انت نكره، لم اسمع بك، ما نعرفكش انا يا اخي، وما عطيتليش قصيدة. انا ما نشدش القصيدة، واش ندير بالقصيدة تاعك؟ انا باش نقرا القصيدة تاعك نقرا قصيدة تاع نزار قباني، تاع محمود درويش، نقرا قصيدة انسان مبتدئ، يعني واش ندير بها؟ قلتي لي انا اديبه وراني رحت للكويت وراني تكلمت زرت عده بلدان. ما رحتش للكويت يا اخي الكريم. هو يقول لك انت قلتي له. شوف ابراهيم خليني نقول لك، خليني من خلالك انت كذلك. لست انا، ربما اخطا يعني لست انا، ربما اخطا يعني لست انا. انتم ككتاب وكادباء المشكل ما راهوش في عقل. كاتب انا قلت طالب، كطالب. انا اذا استمريت في هذه المهزلة على المباشر سانحسب من الحصة. لا اسمح لي، انا هذا الاخ ابراهيم هذا الشيء، ابراهيم اسمح لي، يبدو ان الحصة محضرة مسبقا. ابراهيم هذا الشيء ليس لك دخل، ليس لك دخل. اسمح لي، اذا كان جماعة من عند الطاهر خوا يعني خدموا هذا الحصان. أنا ماش مخدوم. انا عم بالي لا، الجزائر فيها حرية تعبير، ما لازمش صحفي. خلي ابراهيم، ها حرية التعبير هذه. ابراهيم راه يقول لك انا اللوم الاخوة الادباء والاخوة الكتاب والشعراء، ولو انه أنا ما عطانيش قصيدة. لانه هناك تقصير من الحكومة في اعانه هذه الفئة انهم يبيعوا. أنا قصائدهم. انا رفعت عليهم. رفعت عليهم لانك ديتي قصيدة يا عز الدين ميهوبي، اسمح لي، عز الدين ميهوبي وزير الثقافة يعرفني مليح وعلى باله بالمسار. حاولوا الاتصال بسيد الوزير عز الدين ميهوبي ونشوفوا اذا كان عقيله ربعي يعني عندها كتب وعندها مؤلفات. اتصل بالسيد. يا عقيله، انا نلوم ابراهيم هذا. قبل ما صح تتصل بالناس اللي يعرفوا الشان الثقافي، هذا ما يعرفش هذا. ما هو هذا ما يعرفش الشان السياسي، هذا تلاقى. ما يعرفني، ما تلاقيتش به، انا افند اني التقيت به. انا علاه نشوف القصيدة تاعو؟ واش ندير بالقصيدة تاعو؟ انا تلاقيت بك. لا، اسمح لي اخي، انا راح نتوقف عن الحصة هذه لانه تبدو انها حصة مدبره. نعم، شكرا ابراهيم. نعم، ابراهيم، ابراهيم، ابراهيم. وانا ارفضها، فيها كثير من المغالطات والاكاذيب. انا يا اخي قدمت لك كل ما لدي من معطيات ومعلومات، انتم راكم حابين في هذه الحصة باش تستهدفوني، وانا نقول لك ما عندكم ما ديروا. حسناء النواب. انا لست وحسناء النواب وسيدة الأدب والشعر عقيلة ربحي، هكذا سمعنا، هكذا راني مارست حرية التعبير وساعدتك. طيب، هكذا ساعدتك. شوف، ما تبالغ يعني ما تبالغ في الحفر، يعني تحفر لي، ما تبالغ في انك تكبرني، هذا ما كان لازم تكون. بلال راه يلعب لها على ال moral، وعقيلة صح اسم على مسمى، عاقلة بزاف. نائبة برلمانية تقول تحفر. نائب، نائب وليس نائبة، أخطأت لغويا. كي حكمتيني، نائبة برلمانية. نائب برلماني وليس والله نائبة. والله. نائبة معناتها مصيبة في اللغة العربية. أه؟ وانا هذا هو قصدي، مصيبة برلمانية. لا، والله راكم مصائب لدى الناس، والله راكم مصائب. أنت أخطأت. لا، أنا كنت قاصد نائبة، كنت قاصد مصيبة. لا، ما كنتش عارف وأنا صححت لك المعلومة. يشار أنه رئاسة بوتفليقة يقرر حل البرلمان بغرفته، تعيين منيا مسلم وزيرة للعمل والتضامن وشؤون الأسرة. رئيس بوتفليقه هو رئيس الدولة. أميرة سليم وزيرة للتربية. رئيس بوتفليقه عنده الصلاحيات باش يحل البرلمان. طاهر خوا وزير للعلاقات مع البرلمان. محمد جميعي غير أكيد وزير للسياحة بدل الوزير الحالي عمار غول. أربع نواب من الأفلان، يشار لي أنه أربع نواب من الأفلان تلقوا يعني مناصب وزارية. أنا لست من الباحثين عن الحقائب الوزارية، وهذا أمر معروف عند الناس. ماشي لازم نكون برلمانية ووزيرة. برلمانية. برلمانية، الحمد لا لله. دوك ولا راكي تطنهي في الناس. لا، أنا ولا راكي أسني ولا راكي تستغبي في الناس، هكذا ماهيش هكذا. كيفاش الوزراء؟ نعطيك وزراء: عمارتو سابقا، حروبيه، زياري يعني، عمار غول، بوشوارب، هادو كاع طلعوا من البرلمان، كانوا نواب. صح، ماشي بالضرورة الوزير. لا لا، لماذا قلتي ما نقدرش نكون نائبه و même temps وزير؟ علاش محمد جميعي الان وزير السياحه؟ وعلاش اليوم طاهر خوا وزير للعلاقات مع البرلمان؟ ليس بالضرورة. على اميره سليم وزيره للتربية. يقدر النائب يكون وزير ولكن ليس ما يقدرش بالضرورة. نعم. ليس بالضرورة معناتها النائب يقدر يصبح وزير، ولكن ماشي obligé، يعني لازم نائب يولي وزير. عقيله رابحي، المغنيه، الحلاقه، الطلابه، الشياته، تبعي معنا. الخطة. ايه يا عقيلة، احنا نحبوك وعلى هذا حبينا نقلقوك شوية ورانا حكمناك. انا نشكر قناة النهار يعني على هذا المقلب، وانا في الحقيقة ما كنتش نتوقعه، ونقول انه كان فرصة في الحقيقة لانه تكلمنا بصراحة في الكثير من الامور. وانا كما شفتوا كان عندي، رغم اني مانيش عارفه باللي كاميرا مخفيه، ولكن وصلت للاخير لاني انا نحب الصراحة مع الناس وما عندي حتى حاجة اللي نخاف منها يعني ولا نتضايق منها. انا نقول صحة فطوركم، رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. عاجل.